بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايب قلبي، شلونكم؟ إن شاء الله زينين. صلوا على نبينا محمد وآل محمد عليه وعلى آله أفضل الصلاة والتسليم. اليوم يا حبايب قلبي جايب لكم تجربة اجتماعية تفرجينا حال الأيتام في العراق في رمضان. تجربة اجتماعية راح تفرجينا الإنسان العراقي الخارق. أشخاص يدورون على الأحياء الفقيرة العراقيين ويقولوا لهم نحن أيتام، وشايلين معاهم جدرية، وتعرفون الجدرية، شايلين معاهم جدرية، يقولون لهم عبونا الجدرية. فشوف ردة فعل العراقي. طبعا الأمر عندكم عادي، ولكن نحن منكم نتعلم ونستفيد. تابعوا النقطة للآخر، راح يعجبكم إن شاء الله، لأنه بآخر زاد في تجربة ثانية زاد راح تعجبكم إن شاء الله. حبايب قلبي، قبل ما ننتقل لمقطعنا لا تنسونا تضغطوا لنا لايك وتشتركون بقناتنا. اضغط زر الاشتراك، ترى زر الاشتراك ما يكهرب، وفعل زر الجرس مشان يصلك كل شيء جديد نقدمه. حبايب قلبي طولنا كالعادة، تابعوا معانا معجزات كوكب العراق. يلا نبلش. هلا وحبايب قلبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير. اليوم جيناكم بتجربه اجتماعيه من هاي القدوره والتقيس. تعال خلينا نشوف المقطع. قبل بدايه الفيديو اذا كنت ما مشترك بالقناه اشترك هسه ولايك للفيديو. يلا تعالوا خلصوا اشتركوا بقناتي يعني. بلش. اول تجربه، شوفوا من الاحياء الحي هذا مبين عليه يعني حي فقير. شوف شلون الحفريات، شوف حتى مو مزفت يعني البيوت شلون، يعني مبين انه حي مو هو الحي الزنقيل يعني. صيح لابوك يقول له اسمع وتعلم. السلام عليكم. شلون؟ طبعا البوسه شيء لابد عنه يعني. تعرف فطور واحنا عائله فقيره، شو يطلع من ايدك هذا؟ تمنات مرقات اي شيء. اهلا وسهلا بيك، 100 هلا. بعد روح عنك، شو يطلع من ايدك هذا؟ اهلا وسهلا. بعد ايش عندك؟ عندك احد هاي شنو تريد اخذ منك؟ ان شاء الله ما يصير خاطرك الا طيب. ان شاء الله يهديك خير وتتدلل. سهله. سمعتوا؟ رجل ايش معي يقول له شو تريد تدلل، شو تريد تعال كل يوم تعال. هذا العراق. التجربة الثانية، اهلا قلبي. السلام عليكم. اهلا وسهلا. شلونك قلبي؟ السلام شغلاتي، الله كريم عليكم ان شاء الله. ان شاء الله. اهلا وسهلا. وياك عائله فقيره. اهلا وسهلا. اليوم شهر رمضان، محتاجين شو يطلع من ايدك هذا؟ بس من المرة ايش؟ يعطيكم عيوننا. بعد روح. علينا سيدنا مولانا امير المؤمنين علي بن ابي طالب عليه السلام. يعني يفطر فطور الايتام ويفطر له خبزه وتمرايه. يعطيكم عيوننا. مو بس اليوم، يوميا جيب عائلتك تعالوا هنا فطر لو احنا يقول لك بدون ما تجون. هاي بدها وقفة. يقول لك علي بن أبي طالب أمير المؤمنين عليه السلام كان يعطي فطوره للأيتام ويفطر بتمراية، والعالم هاي عم تتخلق بأخلاقهم. اهلا وسهلا. والله ربي. برخصك وياك تجربة اجتماعية. برأيكم يروح على حدا بالعراق ويقول له حط لي، ويقول له روح من هنا أنا جوعان؟ لا يا قلبي لا. أنت في العراق العظيم. اسمع دروس، اسمع دروس، اسمع وتعلم. البوسة طبعا قلنا لكم البوسة هي. شهر رمضان، شو يطلع من ايدك هذا؟ اهلا وسهلا. خدام. والله ربي. يا ويل قلبي الكتاكيت يصغرهم، الله يخلي له اياهم. تجربة اجتماعية. اهلا وسهلا بكم. اهلا وسهلا. خدام احنا. يلا بابا طفل. تفرجوا مع الأحياء يا شباب، أحياء فقيرة يعني. تفرجوا على البيوت، بيوت فقيرة بس شنو؟ عراقي. هذا شوفهم والله ما أعرف شو بدي أقول له، ما أعرف، ولكن انتبهوا لي عليه. هذا صغير يعني ما هو كبير واعي، لأن شوف ايش راح يكون جوابه. رمضان، شو يطلع من ايدك هذا؟ أنا خادم. تعال برخصك ولد. أنا خادم. وياك تجربة اجتماعية، ربي يوفقك ويحفظك. تفرجوا مع البيوت، ها بيوت فقيرة. السلام عليكم. شلونك قلبي؟
يا عائلة فقيرة تعرفها شهر رمضان بس كمينات مرقات بعد خدمتك تجربة اجتماعية. يخليهم يعبون هالجدار نريد نشوف ايش طابخين. الحمد لله انه الاحياء كلها المختارة اشوفهم احياء تعبانة واحياء فقيرة يعني. السلام عليكم. وعليكم السلام. احنا عائلة فقيرة واليوم شهر رمضان، شو يطلع من ايدك الطيبة؟ خدمتك يا شباب. يا شباب تقولوا لي يجوز التجربة عادية تصير بأي مطرح، أنا أقول لك تصير بس من ولاد بهالعمر الولاد يعني بشكل طبيعي يجوز يقول لك استنى لصيح لأبويا، هيك اللي عارفه أنا بصراحة. بس اليوم الولاد يقول لك بخدمتك خادم أنا وياخذ منك. أتمنى ما حد يكتب لي هذا الأمر عادي، هذا الأمر عادي، والله عادي عندكم، والله عادي عندكم، وعارف والله ما راح يفشل ولا واحد بهالتجربة، أنا عارف كلها راح تنجح، بس حاب أظهر للعالم شنو العراق العظيم. تجربة ثانية، اسمع. طفل زاد يتيم، اسمع. ما محتاج من عندك ابو شهيد مميز. أبوي شهيد عندنا عمل. ان شاء الله تعال يريد نعال، يقول له تعال كدلل. شهيد الوطن. بس بيه موسيقى للمقطع يعني مزعج شوية. يدفع شيء؟ يعني مشكور. يقول له تريد النوم شيء؟ هاي مني لك هاي 10. ما أدري. ليش؟ ما ادري ليش؟ أعطاه النعال وبعد ما أعطاه إياه شال له النوم مصاري، قال له هاك هاي مني إلك. لا تخاف يا يتيم. فرج. السلام عليكم عمو. عمو انا ابوي متوفي شهيد. الموسيقى لو تبغونها. شو تريد عمو؟ عمو شو يطلع من عندك من عمو الله؟ أنا أبوي شهيد، عمو شو يطلع من عندك؟ شوف شوف ايش يطلع من عنده. حط باذنجان. داحق عباله باذنجان، عباله شيء زين يعني. عمو اشكرك. ما ادري ايش حط مع النوب يعني. حبيبي حبيبي، باذنجان غالي طبعا. ها كفوا منكم يا اهل الغيره، والله رافعين الراس، والله بيكم رفعة راس. السلام عليكم عمو. انا ابوي متوفي وما عندي، محتاج من عندك. شنو محتاج؟ عمو شو يطلع من عندك من عمو الله؟ عمو لا. الزلمه هذا بسطه بسطه خفيفه وبسطه فقير، شو بده يطالع منها؟ مبين عليها، مبين عليها شنو هي، حشايش يعني، بقدونس على جرجير على بصل على الامور هاي يعني. قال مو معقول بدي اعطيه من هذا، قام اعطاه مصاري، اعطاه من رزقه. ما عندي فلوس. ما له فلوس يقول له. شو انت ده؟ شو يطلع من عندك من عمو الله؟ اي كان اعطيتك فلوس يعني شو انت؟ عادي. ها؟ عادي. اعطيك خبره يعني؟ عادي. يا ويل قلبي. عليكم السلام ورحمه الله. اسعوا معانا، بارك الله بكم بنشر هالمقاطع. البغية العالم تشوف، العالم تشوف. السلام عليكم عمو. عمو انا ابوي شهيد ومتوفي وما عندنا. لا محتاج من عندك، شو يطلع من عندك من عمو الله؟ بشغلات ما تلاحظوها اني الاحظها. الزلمه قص من فخذه معلقه، ما حط له من الهراره الموجوده على الطاوله. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، من الشيء اللي تحبه انفق. فشوف قص له من المعلقه واعطاه. عمو عندي سالفه وياك. قول قلبي. السلام عليكم عمو. عمو انا ابوي متوفي وشهيد ومحتاج من عندك وما عندنا. شو يطلع من عندك من عمو الله؟ عمو شو يطلع من عندك من عمو الله؟ يقول له شو تريد فلوس؟ صدقه شو تريد؟ يقول له شو يطلع من عندك عمو؟
يا ريتنا كل الدنيا مثل هالقلب، يا ريت كل الدنيا مثل هالقلب، ونساعد بعضنا ونقف ويا بعضنا. ايه خدم عفو عليك. شوف ان العراق ما يقدر يعوق وجوعان. انا خادم والله عفو عليك. عم الدنيا بخير بعد ان شاء الله والله العظيم. ويناقشون الطفل مثل الكبير، يقول له خادم صار، يقول له طفل هيك. السلام عليكم. عمار يقول متوفي شهيد محتاج من عندك. شو محتاج؟ عمو وش يطلع من عندك؟ نعم الله. خدمتك هاي تعال. بالله بخدمتك اني يا رجل، طفل تقول له بخدمتك اني، والله العظيم هذا الامر غريب عنا غريب. تجي يومين تاخذ مسواق خوش؟ اوكي. خدمتك انا الان. قال له تروح تجي كل يومين او كل يوم تجي تاخذ مسواق من عندي، واللحمه غاليه طيبه. اعطيك شكله وياها؟ كيفك عمو؟ باله شيء زين. هاي مصرف تاخذيها منها. يا الله ويومين تجي عليك. اعطاه اللحمه وعباله تشيز وهاي 5000 وياهن. الله يا عراقي، عظيم يا عراقي، عظيم يا عراقي، عظيم يا عراقي. هاو العالم عراقي ما يعرف وجوعان. يا عمي والله جسمي كذبة، جسمي كذبة. تفرج. السلام عليكم عمو. عمو محتاج قولوا لي عم بتبالغ. ليش ما كان شطر مش عندك؟ نعم الله. لا والله محتاج من عندك قبل ما شو يطلع من عندك؟ نعم الله. كم نفر انتم نعطيه؟ كيفك شايفين قد واحد؟ حط لنا قد ما تريد حط. قد ما تريد حط، يعيفوا على خيار. كافي كيف؟ ويسألوا 3 كافي، أحد 5. ويسألوا بعد، يسألوا بعد، يحط له بعد. الطفل يقول له براحتك، الطفل يقول له براحتك، هو يشيل، يقول له كافي، الطفل يقول له براحتك، يرد يشيل. عظيم يا عراقي، عظيم يا عراقي. والله والله هي والله عم احلف لكم يمينات انه اني اندهش يعني من اتفرج استغرب، وبعضكم يقولوا لي لا تبالغ، اقسم بالله ما قاعد ابالغ يا شباب، والله ما قاعد ابالغ، والله الشيء اللي قاعد يسويه العراقي شيء بيه رفعة راس. تقول لي بكل مكان، اقول لك نعم بكل مكان موجود، ولكن في العراق بكثرة، في العراق بكثرة، ولهجة حلوة. خادماني صار تدلل مع طفل ويجيني بعض المتفزلكين يقول لي عبط العراق، ما بغير العراق. يا أخي والله عم أقول جيبوا لي مقاطع أحسن وأظهرهن، جيبوا لي مقاطع أحسن وأظهرهن. وهذول زاد اللي يكتبوا لي طشيت براس العراق، أي نعم طشيت براس العراق، أنا أقول لك طشيت براس العراق، وفخر لي أني أطش بين العراقيين، فخر لي أنه أنا متابعيني عراقيين، شرف لي أنه اللي يتابعوني ويتفرجون علي عراقيين. وتقول لي طشيت براس العراق والعراقيين وأنت تدور مشاهدات. نعم أنا فخر لي أقعد بهالمجلس وأتكلم ويكونون عم يشاهدوني عراقيين، والله أفخر في هذا الأمر. بارك الله بكم، أتمنى يكون أعجبكم المقطع، لا تنسونا من اللايك وساعدونا في نشر المقطع في كافة وسائل التواصل الاجتماعي، ولا تنسى الاشتراك بقناتي وتفعيل زر الجرس، والسلام عليكم ورحمة الله.